السلام عليكم، مرحبا بكم في قناة حلويات مني في نهار جديد مع وصفة أخرى بحول الله. مرحبا بكم. اليوم غنوجدو الكيكة العائلية العادية للإفطار أو لا القهوة أو حليب. كتجي زوينة، كتجي مرتفعة خفيفة، والشكل ديالها يعني كيشهي. ممكن تخليوها في التقديم بشكلها العادي أو لا تزينوها كيف ما بغيتو. كتجي هشيشة وخفيفة، يعني مقطنه، والزوين فيها اننا كنستعملوا مقادير بسيطه وسهله، كتبقى غير التقنيه باش غنخدموها هي اللي غتعطينا هاد النتائج اللي تنقلبوا عليها في الخفه والهشه ديالها. فمرحبا بكم، ان شاء الله تبعوا معي الفيديو حتى الاخير باش تستافدوا مجموعه من النصائح. نشوفوا المقادير وطريقه التحضير. بسم الله. غنحتاجوا الاربع بيضات متوسطين الحجم، يعني بالقياس 200 غرام ديال البيض، كاس عنبة ديال سكر سنيدة 100 غرام، غنسمو بقشور البرتقال وكيف ما بغيتو تنسمو، وكاس مع مرش او كاس الا ربع من الزيت وكاس الا ربع من الحليب، يعني مقاس ديال 100 مليلتر. وغنحتاجو 225 غرام ديال الدقيق و7 غرام ديال خمار الحلوى، او داك الكيس ديال خميره الحلوى فئه 7 غرام او 8 غرام، يعني غنستعملو غير كيس واحد. بسم الله. غناخذوا الاناء اللي كنخدموا فيه، غنوضعوا فيه دائما كيف العاده قرصه ديال الملح، البيض، حراره المطبخ ضروري، يعني هادو من شروط لنجاح اي كيك او اي حاجه كتخدم عن طريقه الكيك. بسم الله. كنخدموا السكر والملح والبيض بحراره المطبخ جيدا. غتشوفوا معايا هنا الطريقه بشكل موضح باش تشوفوا المراحل اللي كيدوز منها البيض. في الاول تيكون اللون ديالو اصفر وتيكون عاقد، تنبقاو نخدمو فيه بالطراب تبدا تطلع ديك الرغوه ديالو بشويه بشويه. وحنا كنخدمو كتلاحظوا ان اللون ديالو بدا، داك اللون الاصفر بدا ولا كيولي لون اصفر فاتح، ما بقاش اللون ديال اصفر يعني مركز. كنستمروا في الخفق بالطراب الكهربائي حتى كنتحصلوا على قوام تيكون اللون ديالو ابيض كما كتشوفوا، ابيض فاتح، ومازال كيتزاد اللون ديالو ابيض، والخليط تيولي عاقد باش كتعرفوه. حتى كيولي الخليط ملي كدوري الطراب كيخلي العلامه ديال السنينات ديال اليد ديال الطراب كما كتشوفوا. دوك الطيات هما اللي كيأكدوا انه صافي وصلت لدرجه انك خصك توقفي. كتستغرق هذه المده من 10 حتى ل 12 دقيقه بحال هكاك، حيت لانها باليد. خاص تكون النتيجه بحال هكا. تحصلوا على المنقار ملي كنهز العجين خصو يخلي ليا داك لو بيك اولا داك المثلث اولا كما معروف في المجال ديال الحلويات كيخلي داك الصوره ديال المنقار كما كتشوفوا هنا، دليل على اننا وصلنا لدرجه وخدمنا البيض بشكل جيد. كنتوقف هنا على التطريب بالدرجه العاليه. نسيت ما قلتش لكم في الاول، كتطربوا في الاول من اللوح حتى لدابا درجه الاخرى عندك في الطراب الكهربائي. ملي كتبغي تزيدي المكونات الاخرين كتخدمي فقط بالدرجه الاولى اللي عندك في الطراب الكهربائي، يعني الدرجه نمره واحد. كنزيد على شكل خيط الزيت. كلشي هنا راه المكونات بدرجه المطبخ. الزيت خيط واحد، يعني كنهز يدي الفوق وكنبقى نكب باش يدخل بشكل بشويه بشويه، باش هادشي كامل هو كنديرو باش ما نطيحوش داك البيض اللي رفعنا ليه المستوى ديالو. ثم بنفس درجه الطراب كنزيد الحليب على دفعات، يعني بشويه بشويه. هاد النصائح اللي كنقدم معاكم يعني لجميع المبتدئات او حتى المتمكنات. كاين بعض الاخوات تقول لك الكيك ما جانيش مفشش، الكيك ما طلعش، الكيك خرجته من الفرن كيهبط. راه المشاكل كتكون من هنا، من طريقه الخدمه في الاول. يعني صدقيني واخا غتجيك الوصفه ديال اليوم يعني بديهيه متداوله عند جميع الناس، ولكن لا، ما عمرنا نحقروا شي حاجه. تكون البدايه جيده كوني اكيده النهايه والنتيجه غتكون كيف ما بغيتي وكيف ما كتشوفيها على الاصول ديالها. كنمشي ملي كنبغي ندخل الدقيق ضروري نغربلو، الدقيق يكون جيد يعني من الفئه ديال الحلويات. كناخذ الصفايه وكندخلو على دفعات مع خميره الحلويات 7 غرام. وانا كندير هاد الطريقه بشويه بشويه، كنجر من الاسفل الى اعلى
بحال كندير الشكل ديال 8، بحال بغا كتبت رقم 8. وانا كنطلع السباتول اولا ديك الملعقه ديال السيليكون عندي، كنطلعها وكندير لها داك كنرجع كنحركها يعني اليمين ولا اليسار باش نفتت داك البقايا ديال الدقيق اللي كتكون حاتله لتحت. هذا هو الهدف. وهكا كنخدم بشويه. الا بانت لكم مسرعه راه غير السرعه ديال دوران اللي كندور بها الاناء. على مهل، غير صبروا ماشي مشكل. اي حاجه كنتعبوا فيها راه في الاخر كنستانسوا بالنتيجه وكنفرحوا. ماشي النتيجه ديالها راه ما كنهتموش بالتمارين اللي دوزنا في الاول. كل حاجه كتبدا بالصبر والمثابره. كما كتشوفوا كنبقى ندخل دقيق. كما تنقول انا دخلت ليا 225 غرام بالضبط. نتوما على حسب النوعيه غتبقاو تزيدوا خصكم تحصلوا على القوام اللي هو هذا. باش غتعرفوا القوام يعني كيفاش تحفظوه من هنا للمستقبل ان شاء الله، خاصو ينزل عندكم خيط متتالي. ما هو خفيف يعني جاري، ما هو ثقيل يعني كينزل يعني كرة كرة، لا كينزل هكا سلسلة، خيط متتالي. هذا هو النجاح القوام ديال الكيك. يعني كما شفتوا كنكون موجده المول ديجا كنت حاطاه في الثلاجه، يعني درت ليه الدقيق ودورت الزبده والدقيق ودخلته الثلاجه باش ديك الزبده تحكم، باش من ندخلو للفرن الخليط ديالي ما تذوبش فيه الزبده. يعني انا بغيت ديك الزبده والدقيق تبقى كحاجز باش ما يلتصقش ليا في في الكيك، اولا الكيك ما يلتصقش في الاناء. صافي كنفرغ الخليط بشكل متساوي وكنضربوا شي ضربات خفيفه مع سطح العمل باش دوك الفقاعات من الاسفل الى الاعلى يخرجوا، وهما اللي كيخليو داك الانفتاح ديال الهواء. كنسخن الفرن على درجه ديال 180، كندخلها وكنخليها تاخذ وقتها الكافي، ما نفتحش عليها حتى كتحمر، كتاخذ داك اللون الجميل، كتاخذ ديك 20 دقيقه 25 دقيقه. ملي كنبغي نخرجها، ملي كتبان لك تحمرت عاد حلي ودخلي فيها داك البيك اولا شي موس خرج ناشف راه كامله. كنخرجها كما شفتوا، كنقلبها على وجهها وكنعاود نقلبها عاوتاني، نحيدها ضروري من المول ديالها باش ما تبقاش تعرقانه فيه. كنخليها تدفى، عاد كنوجهها للتقديم. كتجي هائله، شوفوا اللون كيفاش كتجي محمره وزوينه بزاف، وكتجي مرتفعه كما كتشوفوا، عاليه يعني عائليه. يعني هي هذيك الحمد لله هذا هو القوام ديالها. يعني زوينه، تقدم غير بحال هكا بلا ما تزينيها، ماشي شي حاجه، راه كتشهي، مناسبه للفطور او لا قهوه وحليب. يعني بالصحه والراحه، راها نتيجه هائله ومرضيه. يعني هنا بغيت نبين لكم هذا الفيديو ما كاينلاش تستعملي، يعني كاين بعض الوصفات مع احترامي للجميع كاين يقول لك نزيدوا الخل باش نزيدوا نهشوها، اولا نزيدوا مثلا نشا باش تجي رطبه ولا تجي مرتفعه. لا، كما شفتي انا درت طريقه ديال الكيك العاديه اللي تعلمناها من الاول حتى الاخر، اللي يعلمونا والدينا والاحباب ديالنا. هكا هذه هي الطريقه الكلاسيكيه. السر في انها ما تهبط لكش وما ما تخسرش لك كما تنعرفوا، هو الخدمه اللي خدمت معكم اليوم. نقطع معكم طريف وغتشوفوا كيفاش الطراوه ديالها والعلو ديالها مناسب، يعني حتى بالنسبه للاكل زعما هشيشه صراحه. الهدف ديالي من الفيديو اليوم انني جميع المبتدئات او اي متمكنه ما كتصدقش مع الكيك او لا كتصدق مره ولا لا عفوا، هذه هي النتيجه اللي تبعتي جميع الخطوات كيف ما نصحتك. شوف كيفاش كتجي اسفنجيه 100%. ما شاء الله كتجي ناجحه مسفجه كما تنقولوا، اسفنجيه هشه. جميع التعابير اللي يمكن نديروها راها الصوره تتكلم. بالصحه والراحه. هذا هو الفيديو ديال اليوم، نتمنى يكون نال اعجابكم. ما تبخلوش علينا باللايك وبالاشتراك والضغط على زر الجرس باش يوصلكم دائما كل جديد. مرحبا بكم من جديد في قناه حلويات موني. الى كنتي متتبعه جديده، شكرا لك على الاشتراك والمشاهده للجميع. الى اللقاء في فرصه لاحقه ان شاء الله. مع السلامه.